خوتي السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشرح لكم على التطبيق اللي استعملته باش نعرف احوال البحر قبل ما نحرق. وبلا ما نطول عليكم، التطبيق سميتو وايند فاندر. غتمشي تحملو من بلاي ستور، وهذا هو اللوغو ديالو. كنضغطو ثم كنضغطو على هاد 3 النقاط، كنمشيو للكونفيغوراسيون. هنا عندنا وحدات القياس اللي كنغيروها على حسب المعارف ديالنا: الكيلومتر، المليمتر، المتر، السنتيمتر، متر. ثم كنمشيو للغوشيرش. هنايا كنبحثو على المكان اللي بغينا نعرفو الاحوال البحرية ديالو. على سبيل المثال نكتب سبتة. هنا كما كتشوفوا باش عجبتني هاد لابليكاسيون، وهي كدير الميزاجور كل 6 سوايع: التاريخ، الوقت، الرياح، الجو، درجة الحرارة، ثم المارية اللي هي المد والجزر. هنا كيعطيك الوقت، الأحوال ديال كل 3 سوايع. هاد السهم هذا ديال الاتجاه ديال الرياح، ثم هنايا الحركة، السرعة ديال الرياح 11 كيلومتر، 9 كيلومتر في الساعة. هنايا الجو، هنا درجة الحرارة 16 درجة، 15 درجة. هنا المارية، هنا كما كتشوفوا مارية 0.9 متر مع الوحدة أقسم. هاد لي سيمبول كيبينو منين كيكون هابط، منين كيكون طالع. يعني هذا تطبيق بسيط وسهل كما تتشوفوا. هذا التاريخ ديال غدا. هاد لابليكاسيون كتبين الاحوال ديال الاسبوع كامل. ايضا يمكن لينا نعرفوا حركة الرياح والسرعة ديالها من خلال الخريطة. كما كتشوفوا هنايا معايا كيبان الحركة واتجاه ديال الرياح. هنا الكيلومتر، السرعة ديال الرياح بالكيلومتر على حسب الألوان اللي كتظهر في الخريطة: الزرق، صفار، خضار. خوتي، كانت هذه هي النهاية ديال الفيديو. نتمنى يعجبكم، وما تنساوش تابونا وتفعلوا الجرس وتبارطاجيوه.